ما سمعت صوت الانفجار. بس تسمع صوت القنبلة بس عليك. الله اكبر. يلا يلا عم برصد معك. يلا يلا رح نطلق. بسم الله الرحمن الرحيم. بعد الانفجار يا محسن. ولكن الله رمى. استنى استنى لا تنفجر، استنى استنى استنى، ارجع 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 لا تنفجر. جهز حالك. روح. الله اكبر. الله اكبر. رقاوي يا رقاوي.